وكيف يقي الإنسان نفسه عيون الآخرين؟ بأن يرتبط بالله، أن يذكر الله، أن يقرأ آية الكرسي في الصباح والمساء، أن يكثر من قراءة القرآن، أن يكثر من ذكر الله، فهذا حفظ للإنسان. ومع ذلك أنا أقول إذا شاء الله أن يعطل السبب عطل السبب، وهذا لا يعني أن الذكر لا ينفع، لكن لله حكمة. ولذلك يا إخوة النبي صلى الله عليه وسلم سحر، مع أنه صلى الله عليه وسلم خير من ذكر الله، وكان محافظا على الأذكار، على قراءة القرآن، لكن عطل الله السبب لحكمة. فالشاهد كن مع الله وأكثر من قراءة القرآن ومن أذكار الصباح والمساء، ولا سيما قراءة آية الكرسي في الصباح والمساء، وفي هذا حفظ بإذن الله. نعم. جزاكم الله خيرا.